واش الهايشه؟ Donc نخليك تخمم انت، sois logique. واش من الهايشه؟ ما تقسمنيش على البينالتي. بسال عليك او. كان جا حق سليماني، normalement tu respectes سليماني. هايشه. كنت نلعب في عين بنيان الا ما على بالهمش الناس. ربي سال عليك، نخدم عليك، ربي سال عليك. واني نلعب في البرازيل. ربي سال عليك. انا 35 سنه، ما رحتش لقطر ورحت. او ربي سال عليك او. Parce que كيما راكم على بالكم، c'est اسلام سليماني زايد في الجزائر، c'est tout. هايشه.